ما وصلت الا متاخر. وش هالحالة عندك؟ يو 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 يو. اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جايب لكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا راح يكون map مع الشباب. ال map عبارة عن المرمى يصغر، لكن الشيء اللي ما كتبته بالعنوان ان المرمى حقك يكبر، يعني كل هدف تسجله المرمى حقك يصير اكبر، كل ما سجلت هدف على الخصم المرمى حقه يصغر، فيصير صعب عليك ان تسجل هدف ويصير سهل على الخصم انه يجيب هدف. yep، هذا بالضبط اللي بيصير. عموما اعتذر على القطع الاسبوع، لكن كنت مسافر. اللي متابعيني سناب وانستغرام يعرفون هذا الشيء. طلب بسيط، ما ابغى like، ما ابغى يعني اللي يبغى يشتري يعني Rocket League Exchange وكذا وكود shop الاشياء يعني بكيفكم. بس الشيء المهم، اي واحد ما يجي اشعارات يا ليت يا ليت يا ليت يلغي الاشتراك، يرجع يشترك من جديد ويفعل زر التنبيهات. جدا مهم هذا الشيء، اقسم بالله جدا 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 مهم، لان فيه مقاطع كثير ما يوصل اشعارات للمشتركين. قاعد اشوف هذه الاشياء واحصائيات قدامي، يعني 700,000 ما تصلكم اشعارات، والله شيء يغبن صراحة. فاللي يبغى منكم الغوا الاشتراك، اشتركوا من جديد، فعلوا زر التنبيهات. يعطيكم العافية، عليكم على المقطع. بسم الله. 3 2 1. دقيقة، 3 2 1. انت خشيت. انا ومين؟ انا هيكل. okay، انا وفاير. هيكل عاد هلا بالعضيد، هلا بالعضيد. لا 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 لا. ايوه لا لا، easy easy خلاص، easy easy ال game. انا اقول لك من الحين easy حبيبي. فاهمين الفكرة صح؟ ايه فاهمين. ما بيصغر مع كل هدف ولا؟ مو ال map، ال goal. ال goal ال goal. واضح اني فاهم. المهام هذا ويش؟ لا روح هيكل. عليك ما عليك ما عليك ما عليك. تكفى هدف. ضاع ضاع. الو الو، شلون جت كذا؟ المهارة. عندك؟ عادي عادي عادي، جرك ما جرني. لا يو اوه ولا لا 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 والله يا اخي، عرفت اللي ابغى اشوتها بس عندي سرعة، او ابغى اعطي شو اسمه سلم سرعة. الو لا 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 لا، ما بيلمسها. انا شفته يا لا، انا ايش قاعد تصير؟ معلش قاعد اغني راب والله يا لغة. ايوه ايوه، السقف جميل. شو الهدف؟ شو الهدف؟ لا لا لا، جريته جريتك انت بعد. okay okay، لا تكفى. لا شوك شوك، لا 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 يا شوك، جوي على غبار. شوف متى راح، شايف شايف الخبرة. لا لا لا، ضاع ضاع يا اسطورة. nice nice الخبرة. تعرف اللي ساك 24 ساعة. ها كيف حالك؟ والله عطاكم. ما بنا كبر صغر، لا كبر جولنا وصغر جولنا. كبر. وقعنا في الكمين. وقعت في الكمين. عندك؟ لو الو، مرماهم مخفي من جوا. okay okay okay، let's go. الو okay okay okay، طير طير يا زين طير. okay ما عليك ما عليك. اوه لا لا لا، خايسة ذي مرة خايسة. ما معي boost. لا يا عيني، اسحب الكره. الو الو الو، امشي امشي، ما ياخذها. ايوه حلوة. طعم القهر. لا لا يا الحظ. تكفى تكفى تكفى. الحظ الحظ قاعد يدفل في وجهي. قارة قارة قارة. بصدمة ما سحبت عليه. امشي انت وياه. سويت assist، سويت assist، الله يصلحك. سويت assist. انا نسيت اللي فوق، ركزت عليه تحت ابغى اطيره. ما ادري عنك. وحش الوحوش. والله شوف طيرت فايروس بس ماشي. okay مابنا رجع. okay مابنا حلو. بابنا بابنا. شفت؟ لا شكرا يا ريان لانك شلت علي ال boost. عادي عادي. الو ولا الو، دخل جزمه مين هذا؟ دخل جوز المرمى انا. طعم الغبنه. حلوة حلوة، فجرته ما خليت. هذه مو هدف يعني؟ لا okay let's go. الو الو، يا الخاسي. الو، اهم شيء ما تجي هدف. لا ما في الا لا لا لا، انا اوريك يا رجل ما ينفع. ترفزني ارفص الكورة ما عندي. الو من وين طلع ذا؟ هوب لالي، بسم الله عليك. لا لا لا، انت ايش دخلك؟ لا والله وخر وخر عيال، ترى الفكرة اقوال تصغر، ف عشان وخر عشان تجيب اهداف يعني. عشان تجيب اهداف. لا. لا. كفو والله عليك، اعطيتني هذا والله دافعت. لا والله انك جليتها والله. الوضع عرق. الله عليك. اي يا شيخ. اي الحين يكبر جولنا. الله يلعن ابليس. ما عليه. okay صغر والله. لا احس اي shoot هدف. okay got it. انا باخذ boost. الله عليك. دقه الو. ما عليك. عرق is coming here. ها؟ وش ذي؟ ما ادري عن ال box الخرا. okay. okay كل واحد زين صدامه، كلم نجم. عندك؟ لا قالك. لا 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 برا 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 برا. الله يا وحش. الله العظيم قرايه. ما بنا الخرا. اوه باقي لنا هدفين ويصير ما عندنا مرمى. الفرق. لا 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 هدف يا اسطورة. والله يتفلت عليكم. ولا بابنا تقفل. بيتقفل كذا بابنا ولا؟ ما ادري والله. حلو باقي. اوه باقي هدف واحد. شوف قولنا. طيب شوف قولنا. هذا ما يدخل. هذا ما يدخل. الو ما في مرمى. ما في مرمى كذا. ما في مرمى. انت قصدك قولنا ولا قولنا؟ قولنا ما في هذا. ما في يعني كيف حالك؟ ما في حواف. في قصدي. فاهم. okay والله انك شنو؟ لا ريان والله عيب ريان. خلينا نسكر الجول. خلينا نسكر الجول. ما عليك ما عليك. الو هدفك. لا شوي. يو ابغى اجيب هدفه. لا ما تاخذ boost عندنا يا بجيح. بيض الله وجهك. الاعصار. الاعصار مين؟ ماشي يعني انا انت. الاعصار مين يقول؟ ايوه حلو ما جابوا هدف الحمد لله. ريان تكفى تكفى. فوق العب. ما يمدي يا شيخ لو تموت. لا تنزل. okay بتبنط. لا جول. والله كان ودي صراحة ان هذا قفل جولهم، قفل مرماهم يصير ما في اهداف، بس ما في مستوى. حلو. ما ولا يلا let's go. خطه كالانتي. حلو شنو 3-3-1 فوز. ها عندك easy. حلو هذا ضاع. هذا وين؟ عادي يا العضيد. هذا وين رايح؟ okay سحبته شوي. لا عليك. سحبته شوي. هديت الوضع شوي. كيف الكلب؟ حطيت shock وطلع مغناطيس وراحت ال shock. والله السالفة طويلة يا ساتر. والله انت لعبت. سحب ال shock مني. امشي تكفى عيوني. برا. الو الله عليك. اي هذا الدفاع. هذا بوفون. ما له دخل بوفون صح؟ لا بوفون حارس. لا ما عليك. يعطيك العافية على assist. حبيب قلبي في الخدمة. يوه القهر والله كان ceiling جامد. لا. اها الحمد لله حولني. لا. جيب خوي. والله سلوم كنت ابغاه. والله كنت ابغاه بس اخذت اللي تحت بالغلط. من اللجم. كابتن والله صدمته فجرته وطقيت سويت كل شيء. شيك على طول هدف. على طول هدف. I got it. بلا في شكلك جول علينا. لا يخسي. يو يخسي. ابلع بس. بابهم قاعد ينفتح. ما لك كلمة. اي اسكت. شوف ال comeback اللي بيجي بس. شوف ال comeback. شنو؟ ضحكوني والله يا هيكل. جعله دائما الضحكة يا قلبي. جعله دائما. القم. والله سوالف تخش غصب. والله العظيم ما في قصدي فيه. اول جول مستوى شو بقول؟ في بقول كثير مرة. ترى احتري ال double touch. نسيت مرماكم كبير. لا ريان ما تسويها. الو الحمد لله. روح يا ابني تبدلت. هدف يا عمري. لا يا القهر. هدف مين؟ 1 v 1 situation. امشي عيني. في واحد بلع جزمه. يا اسطورة. انا انك جزمه والله. لا بدون سب شباب. شو صنع هذا الشيء شوي اداني جزمه. okay تبي وخروا عنا. القم والله القم. فيروس قاعد ادافع عنك الحين رايح. شوف شلون جريت بهيكل. شوف شلون جريت بهيكل يا اخي. اخر امه بعدين نقلب عليهم. صار كبير المرمى ترى. مستوى بس مستوى. مستوي. دقيقة. هوب يا ويلي ويلا. برا. لا 6 هدف. الله اكبر. شكرا لل boost. شكرا لل boost. شكرا على هالتضحيه. يا عيني الانقاذ. والله نشبت انا في المرمى. قاتت. يا ابني روح بس. okay. معك هذا. فيروس. لا لا. الو. okay. يلا شوف الهدف. ابغى فايروس، ابغى فايروس، شوف الهدف، ابغى شوف الهدف. فايروس. شوف الهدف، شوف الهدف، قايل لك شوف الهدف. ابلع جزمه يا جزمه. ايش فيك مشخصنها؟ هذا شو الموضوع ذا؟ مرة ذا شخص شيك ذا. يا ريان. شيك مرة ها. شادها. طق الكورة اي شيء. عندي boost، ما عندي boost. طق الكورة اي شيء بس. بيض وجهك. لا مو باي شيء كذا. حبيبي. انت ليتك ما طقيته، ليتك تخليها. يا عيني يا اسطورة. الو. مرة. لا لا تكفى، لا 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 ما تجي. من ذا اللي ثلج؟ الله ياخذ بليشه. okay. ها ها. تبوس ما يقدر يسوي شيء. يا. القم. الو. الو. داري انه مو بطاقة. امشي. okay. shoot. pass، قلت pass، قلت pass. اما هدف. العب بالثلاثة قلت والله. pass، قلت pass. والله مستوى قايل لك يا ريان، مستوى. قايل للوضيع اللي قاعد يتكلم. والله العظيم ايش في مشكلة. ذا مشخصنها؟ ريان. معك، امزح معك والله. عندك. والله مرة شخصنها ترى. وين وين وين؟ اي انشف، نبغى هدف خامس تكفى. اي خسرنا خامس قال. الو. طيب عطنا انذار كذا حركة. انقز فوق وانزل. لا لا. ايش في ايه يا ابوي ثلجتها. تكفى ثلجها. تكفى. الله ياخذه. لا كانت النية fake بس انك صدمته في الاول يعني. يا رجال fake ايش تكفى. مرمان شوف كيف. لا والله سريع مرة يا شيخ. يا عيني يا اسطورة. شوف الهدف، شوف الهدف. ها برا الهدف. وحش. لا والله اني فرملت اقسم بالله. اقطع في الغبر يا عيال. يا عيني روح. وين تروح؟ الله فاير. الو جاني drop طلع برا ال map عندي. يا الله قهر. اقطع ام الغبنه. وخر ابي boost. طب انا ابي. الو كل لمسه بتفجير انت تقريبا تقدر تقول. وخر انت. شخصنا هذا. عطى عطى. ايوه تكفى هدف. خلينا نكمل. يوه والله كادت ولم تكن. تعال نجيب ال game هيكل تكفى. والله صعب عليك، والله صعب عليك، هذه مسابع ال. اسكت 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 اسكت. انا قال صعبة، قال صوت التسكيت. هذا الاول 5 ثواني خلاص انا ما بلعب. وش في علك؟ انا وقفت. انا على بالي علق جهاز الله ياخذ بليزك. لا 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 لا. الله يقطع القم يا عمي. رد انا ناخذ ثانيتين بس عشان نرد، مو 5 ثواني. انا ايش اللي قلت نغد؟ وش نغد هذه؟ قصدك fake صح؟ اللي جاي معي. لا قاعد اغني. يقول والله كذاب والله. سكاي. ليش تلاحق؟ ما في boost، ما في. حلو ما في. روح تكفى يا محمد. وخر يا محمد. والله حاولت عيني. حلو. okay goal. لا اله الا الله. شنو؟ مرة يعطيك العافية يا وسخ. ما معي boost المشكلة. تكفى محمد، تكفى محمد. والله بدون محمد ما يحتاج محمد. حاولت اسحبها. شكل محمد معنا في الفريق الثاني. محمد معنا في الفريق الثاني. ريان يا وسخ. ريان ما عليك توصلك PayPal بعد ال game. يا اخي القهر مو بين القهر، ضغطت بالغلط على القم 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 اليوم العطف. القم قاعد اتكلم. اسكت بالله يا عمي. 8 وهانك. اوه اسكت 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 بس اسكت. بس ما دخلت انت هدف. طيب اسكت اسكت اسكت. شوف ال assist، شوف ال assist. يوه لا يا محمد تكفى ما تشوف الكرة. هدف هدف روح اقوى ما عندك. بلف شكلك يا محمد. ايوه ليه كذا؟ ليش وش حركة هذه؟ والله يا اخي حسبت انها هذيك السبعة. روح طق الكرة. طيب وسوي ضغط هذا. اذا ما لعبت عرق هذا البطولة. الله يوفقك. روح روح تكفى. close close. يا رب يا رب يا رب. الحمد لله. نعيم الخرا يقطع بيس. ما وصلت الا متاخر. وش هالحالة؟ عندك يو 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 يا يا الحركة. يو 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 ساتر والله راح بعيد. انهانوا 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 انهانوا. تكفى سلم حسني دايخ. حسني ما اشوف بابا. يا ساتر. والله راح بعيد. عيونه فيها نور. وصل المرمى الثاني. اخ القهر. لا لا، هذه وشي؟ يا شيخ. اوه والله كانت تجي صدمه. خلنا هنا، خلنا هنا. لا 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 لا. هذا جول. شوف الحركه، شوف الحركه. اللي بعد. انا ما قاعد اسوي شيء، قاعد اغثهم بس. اهم. لا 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 لا. يعني والله اني حاولت، والله اني حاولت. حلو حلو والله. ما عليك ما عليك، قتلت ما. يا ليتك مكملها. معلش. حلو. ايش هذه؟ لا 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 ما تجي ما تجي. تعال تعال، ابغاك في سالفه شوي. okay يعطيك العافيه. امشي. لا اسطوره اسطوره اسطوره. يعطيك العافيه على كيف تجربه كذا تخليه يطق اي شيء، بعدين هنا تسوي كذا، بعدين ترفس هذا، بعدين سجل هدف، بعدين لا خلها والله. لا تقول لا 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 لا، هذا اللي غايب منه. لا تقوى العق. ايوه شوك انا بعد والله محمد طقت كذيك ما له داعي. تقوى اذا ما جبت السبعه والله ريان قاعد ياخذكم رايح جاي. روح روح محمد روح، انا اوريك. روح قومك تكفى. لا الله لا لا. الو انا في شكلك يا محمد، قمت احتفل، ضغطت الجير، سويت كل شيء. لا لا والله رده، والله العظيم حسيت رده يا محمد مو بلي. والله بالله محمد قهر والله قهر. يا اخي ما كنت اشوف المرمى، عرفت؟ ما ادري وين باي جهه. مو المرمى، اللاعب اسمه. ما في boost. قليل ادب. لا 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 تكفى جولك يا وسخ. اي الحمد لله. الو يجيك الله يصعب عليكم. الو اي اي ايش كنت تصير؟ ما تخش حبيبي، قارين على بابهم ذول. ضحيت الشوك عشان مرمانه. انا شفت سويت يا ساتر والله. الو الو الو، ايش في وقفت سيارتي كذا في الهواء؟ تكفى محمد. مالك مالك. هاي لمسه يا شيخ روح. تكفى الحق الحق. يا عيني يا اسطوره. برا عندك انا. ووب جمدتها جمدتها، يقطع بالقهر جمدتها يا حبيبي. قوة شوتي يعني صراحة 20 20 والله اني جمدتها. قوة شوتي يا اخي. اي قوة شوتي ثلجت جوا. بس ما عليك يا محمد ما عليك، we can do it. okay قاري قاري قاري. شوف ال assist، شوف ال assist، شوف الهدف. وحش. يقطع ام الغبنة. حلو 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 حلو. ها وجهتك ولا يا ساتر وش هذه؟ ما حد لامسه، ما حد لامسه والله داري. قايل لك من يسكن البحر ويحب الناس. مع boost مع boost. اشوف على بالي انه على بالي انه شو اسمه هيكل. من اللي عطى اللي اعطاني ال boost هذا؟ الله يسلمك. والله اني حسبه لوننا برتقالي قسم بالله، قاعد اقول مع boost ما فاكت المساء. قايل لك نقدر نقدر. ما عليك. انت ريان ليه جيت معي؟ يا اخي قلت ما اطير، قلت ابي ادخل هدف. ها قولك الحين easy easy، بيعطيك الكوره هو ما يحتاج اخذها. ايوه روح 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 روح. ضاع. جنزير. والله اني حاولت. لا لا شلون كذا؟ تعال تعال ابغاك سالفه. يا عيني ما عليك. الو يا عيني. الو الو يا ابني ضيعتها. لا يقطع ام الغبنه، ما صدقت الجناح. يقطع ام الغبنه. امشي امشي انت وياه. يلا محمد تكفى تكفى، وصلنا overtime يعني الفوز الفوز ثم الفوز. ما عليك ما عليك ما عليك ما عليك. shoot shoot. كنت معبي 100 حيوان. لا لا هدف. ما عليك ما عليك. shoot. الو الو وش ذا ال shoot؟ بدلنا سوا. وش ال shoot؟ يا ساتر. الو برا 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 برا. قاعدين نلعب طايره يا شباب. يا ساتر ريان. okay okay okay. ليتك ما طقيتها. الو معاي اعطيته معاي. يا شيل ال boost يا شيل. قاعد اطير فوق يا عيال. حلو حلو حلو، خليه يطير خليه يطير. okay. اخ اعطاني واحد ثاني بعد. يا اخي ما معي boost ما معي boost، تكفى روح بعيد بعيد. لا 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 لا. الله اكبر. يا عيني اسطوره. يا ساتر. خلا خلا يا ابني خلاص انا عنده already. وردي. الو يا عيني. القم انت وياه، القم القم الملاقيم. القم من اللقم القم. والله لك 119 جحفله. جحفلي. انا لو استنيت ثانيتين بعد الوقت. يا عيني والله دندون، اقسم بالله يا محمد. الهطف.